مرحبا أصدقائي. إذا دائما في إطار الكور de la fiscalité semestre 5 impôt sur les sociétés. Donc اليوم une petite remarque غنهضروا على واحد لامبو جديد اللي دخلته l'administration fiscale اللي هو ce qu'on appelle la contribution sociale de solidarité. Donc ابتداء من 1 جونفي 2013 donc la loi de finances دخلت لنا واحد nouvelle contribution sociale donc sur le bénéfice. donc هادي على من كتابليكا هاد la contribution sociale de solidarité كتابليكا على les sociétés اللي هما اصلا soumises à l'IS اللي هما اصلا خاضعين l'IS. d'accord. donc هاد les sociétés اللي هما exonérées من l'IS de manière permanente يعني الشركات اللي هما معفيين يعني الدولة هما داخلين في الشون دابليكاسيون يعني في مجال التطبيق ديال الياس ولكن الدولة كتقول لهم صافي نتوما غنسمح لكم ما تخلصوش الياس. هادوك ما عندهمش علاقة بهاد لا كونتريبيسيون ما كيخلصوهاش. دونك فقط لي سوسيتي اللي كيخلصوا الياس هما اللي كيخلصوا هاد لا كونتريبيسيون سوسيال. دونك هاد لا كونتريبيسيون سوسيال كتحسب على لو بينيفيس نت يعني le bénéfice net de l'exercice comptable. donc le bénéfice net يعني هو هذاك le bénéfice الربح الخالص الصافي يعني كنكونوا حيدنا l'impôt sur les sociétés يعني كنكونوا حيدنا l'impôt sur les sociétés. donc هذاك الياس كنكونوا حسبناه وكنكونوا حيدناه وهذاك le résultat net le bénéfice net هو اللي كناخدوه بعين الاعتبار. داكوغ. دونك حنا كيف كتشوفوا في السي بي سي ملي كيكون عندنا ريزولطا افون امبو وكنحسبوا وكنديروا الريزولطا امبو سور لو ريزولطا ومن بعد كيخرج لنا لو ريزولطا نيت. لو ريزولطا نيت هو الريزولطا افون امبو موان لامبو سور لو ريزولطا. هذاك لو ريزولطا نيت هو لو بينيفيس نيت. صافي. دونك حنا كنحسبوا على هذاك لو بينيفيس نيت. le montant إما كيكون égal ou supérieur à 15 millions de dirhams. 15 millions de dirhams selon les taux proportionnels suivants. donc هادشي راه كيتبدل donc على حساب لي بروف شنو عاطينكم. donc انا غنمشي على حساب هاد لوفراج. دونك قالك من 15 مليون à moins de 25 millions كنخلصوا واحد 0,5%. من 25 millions à moins de 50 millions كنخلصوا 1%. من 50 مليون ديال الدرهم à moins de 100 millions 1.5%. ومن 100 millions et plus 2%. donc هاد l'impôt la contribution sociale de solidarité قلنا كتحسب على le bénéfice net de l'exercice. صافي. دونك انا بغيت نوضح لكم واحد الحاجه هو بان هاد لامبو هذا اللي كنخلصوه على الياس اللي تزاد راه كيتعتبر ان ريانتيغراسيون اون شارج اللي هي نون ديدكتيبل. يعني هاد لامبو هذا الا كانوا عاطينهم لكم في شي اكزامان قال لك من ورا ما حسبنا البينيفيس نت حسبنا لياس حسبنا البينيفيس نت وخلصنا واحد لامبو دو كونتريبيسيون سوسيال اكسيتيرا وخرج لينا واحد المونطون. اذا غادي هذاك المونطون كتعتبروه شارج نون ديدكتيبل يعني اغي انتيغري كنزيدوه بور لو كالكول ديال الريزولطا بروت فيسكال. صافي. وعندنا حاجه اخرى الاستثناء الوحيد اللي هو ماشي شارج يعني ماشي مصاريف ماشي شي حاجه كنخسروها ولكن كوميم كنعتبروها مع لي ريانتيغراسيون مع لي شارج نون ديدكتيبل. عندنا سكون ابل l'écart de conversion passif. l'écart de conversion passif. donc l'écart de conversion passif هو هذاك الفرق في صرف العمله. donc l'écart de conversion passif يا اما كينتج عليه augmentation des créances يعني هذاك الشيء الديون ديال هذاك الشيء اللي كنتسالو حنا للناس كيتزاد اولا ديمينيسيون دي ديت يعني داك الشيء اللي كيتسالو للناس كينقص. يعني في كلتا هادشي بالنسبه
إلا كانت هذيك الكريونس ولا لا ديت بلوس ان an كنشوفو كلاس 1 كانت موان دان an كنمشيو كلاس 3 وكنقولو l'écart de conversion passif يا إما augmentation des créances circulantes ولا diminution des dettes circulantes يعني الديت كيتنقصو دونك كنقولو لي كريونس غيتزادو ولا لي ديت غيتنقصو دونك هذا ربح بالنسبة لينا هذا سي ان غان هذا سي ان غان بروبابل دونك هذا سي ان غان بروبابل مي حنا par l'application du principe de prudence كيقولك بأن le produit qui sont probables ils ne sont pas comptabilisés mais les charges إلا كانوا probables ils sont comptabilisés دونك داكشي علاش ملي كيكون عندنا écart de conversion اللي هو actif يعني غتكون active يعني diminution ديال les créances ولا augmentation ديال les dettes alors là كنديرو une provision كنديرو واحد لا provision يعني كنديرو لا charge يعني مني غير كاين عند احتمال غتكون عندنا خسارة on va comptabiliser هاد لا charge on va comptabiliser هاد لا charge يا أصدقائي باش نفهمو مزيان هاد القضية ديال هاد العمليات ديال ليكار دو كونفرسيون هي شي حاجة اللي ساهلة دونك كاين عندي بزاف د الحوايج دونك غنشوفو هادشي اون ماتيير فيسكاليتي بيان سور ولكن غنشوفو علاقته ب كونطابيليتي ايضا دونك جينيرالمون شنو هو هاد ليكار دو كونفرسيون هو الفرق في الدوفيز هو الفرق فاش في الدوفيز يعني فرق في يعني كنتعاملو بلا موني اترونجير يعني كنديرو التصدير ديال واحد السلعه ولا استيراد كنتعاملو مع برا دونك عندي جوج الحوايج يا اما كتسمع مثلا écart de conversion passif ولا écart de conversion actif دونك فاش كتسمع écart de conversion passif اش كنقولوا هذا سي ان غان بروبابل ربح محتمل وفاش كنقولوا passif écart de conversion passif قلنا passif ربح محتمل و actif كنقولوا بيرت بروبابل خساره محتمله الا كانت هاد السيد هاد الكريدي عندي على اكثر من عام ولا هاد الدين على اكثر من عام يعني بلوس دان نو كنديروا ليكار دو كونفرسيون باسيف الربح المحتمل اكثر من عام كنديروا هذا لا غيبغيك 17 يا اما كتكون عندي اوغمونطاسيون دي كريونس ايموبيليزي يعني داكشي اللي كنت سال انا الناس كيتزاد اولا كتكون عندي ديمينيسيون دي ديت دو فينونسمون يعني داكشي اللي كيتسالوني انا الناس كيتنقص عليا دونك هذا ربح محتمل écart de conversion passif plus d'un an الا كان عندي plus d'un an ولكن خساره كتسمى écart de conversion actif يعني perte probable خساره محتمله دونك هاد الخساره هادي هي خساره محتمله دونك يا اما ولكن plus d'un an يا اما diminution des créances immobilisées يعني اما نقص في واحد الحاجه كنت سالها لدي كليون لواحد المده اكثر من عام يعني دونك خسرت ولا اوغمونطاسيون دي ديت دو فينونسمون يعني غيتزادوا عليا ديون كيتسالوهم ليا شي ناس اكثر من عام دونك هذا خساره محتمله بيرت بروبابل دونك اش قلنا على لي بيرت بروبابل كنديروا عليهم واحد لا بروفيزيون يعني كنديروا عليهم اون بروفيزيون دونك par application du principe de prudence يعني بان واحد الخساره ولا واحد لا شارج واخا تكون غير محتمله يعني ما واقعاش بصح خصنا نديرو عليها لا بروفيزيون يعني خصنا نكونستاتيوها مي برودوي ما كنديروش عليه البرودوي ما كنكونستاتيوش الا كان بروبابل يعني ان برودوي كي بروبابل ما كنحسبوش حتى كنشدوه بصح دونك لا بروفيزيون اللي كندير على هادي دونك لا بروفيزيون اللي كندير على هادي كتكون في الكلاس 1 دونك كندير هنا اش كندير فوالا كندير provision pour perte de change يعني كندير هاد لو كونت provision pour perte de change هذا كنديرو في الكريدي وكندير لا دوطاسيون في الديبي لا دوطاسيون في الديبي كنمشي لكلاس 6 كندير دوطاسيون كندير هادي دوطاسيون provision pour risque et charges financiers dotation provision pour risque et charges financiers دابا الا كان عندي خساره ولكن غيكون عندي الكريدي ولا هذيك لا ديت على موان دان نو
دونك شنو كندير؟ كنمشي هنا مثلا الا مشينا كلاس 3 غنلقاو ايكار دو كونفيرسيون اكتيف، يعني هادي سي ان بيرت بروبابل، يعني خساره محتمله ولكن اليمون سيركيلون، يعني شي حاجه اللي هي موان دان نو. دونك يا اما غيكون عندي عاوتاني ديمينيسيون دي كريونس سيركيلونت ولا اوغمونطاسيون دي ديت سيركيلونت، يعني كنخسر. دونك هنا عاوتاني خصنا ندير اون بروفيزيون باسكو هذا سي ان بيرت بروبابل. وجينيرالمون عقلو مزيان هاد لي زيكار دو كونفيرسيون كيكونوا من لي طرافو دو فان ديكزيرسيس، كيكونوا تما مع لي طرافو دي ريغولاريزاسيون كيكونوا في لا فان داني، يعني كنكونوا شرينا ولا بعنا السلعه كيكون عندي الكور دو شونج كيسوا واحد الحاجه، يعني الدولار كيسوا واحد الحاجه ولا الاورو كيسوا واحد الحاجه، وكنجيو في الاخر العام وكنشوفوا الدولار شحال ولا تيسوا، واما كيكون عندي خساره ولا ربح، يعني اما كيتزاد ولا كينقص صافي. وهنا خصنا ندخلوا داكشي باش هذيك لا شارج كندخلوها والبرودوي حتى هو كنحسبوه على حساب الفيسكاليتي. دونك حنا غنشوفوا، دونك هذه كنديروا على ان بروفيزيون كتكون هنايا هاهي بروفيزيون بور بيرت دو شونج، ولكن كلاس 4. الا كان عندي ربح غنمشي هنا ايكار دو كونفيرسيون باسيف. ايكار دو كونفيرسيون باسيف يعني انا رابح، يعني اما اوغمونطاسيون دي كريونس سيركيلونت، فلوسي اللي كنت سال الناس غيتزادوا، ولا ديمينيسيون دي ديت سيركيلونت. كاين فيكم دابا اللي ما فهم والو، غنمشيو غنديرو دي زيكزامبل باش نفهمو مزيان، وعاش غنقول لكم علاقه هادشي بالفيسكاليتي. مثلا عندي فونت ديال واحد المارشونديز لواحد الكليون ايطاليان، مثلا اللحظه فين انا بعت ليه في لو 11 فين انا بعت السلعه كان 1 اورو كيساوي 9 دراهم، كان 1 اورو كيتساوي 9 دراهم، يعني انا شحال بعت 100 اورو، 100 اورو ديال السلعه، يعني غنشد هذيك 100 اورو غنضربها في 9 باش تاخذها بالدرهم، حيت في لا كونطابيليتي الكونطابل كيسجل لي زوبيراسيون اون موني ناسيونال، يعني ما كيسجلهاش بالاورو، كيسجلها بالماض بالدرهم، يعني لوجيسيال دو كونطابيليتي كندخلوا ليه بالدرهم. يعني عندي 100 اورو غنضربها في 9 هي 900 درهم، هي 900 درهم. دونك هنا اش غيولي عندي؟ غادي ندير 71 11 فون دو مارشونديز في الكريدي ب 900، وغادي ندير في الديبي 34 21 كليون ب 900. الوغ هنا كون بعت في كون خلصني وسط العام قبل ما يوصل ل 31 12 عادي، الا طلع الدولار الا طلع يا اما غنخدم بالكونت بيرت دو شونج ولا غان دو شونج، يعني بيرت دو شونج ولا غان دو شونج. مي انا تسنيت حتى ل 31 12. دونك في لو 31 12 كندير سي ان طرافو دو فان ديكزيرسيس، كنمشي كنشوف شحال كيسوى الاورو. دونك لقيت بان ان اورو كيساوي 10 دراهم، لقيت بان ان اورو كيساوي 10 دراهم. يعني شنو وقع؟ يعني انا فاش بعت ليه اللحظه فاش بعت ليه انا ان اورو كان كيتساوي 9 دراهم، مي في 31 في شهر 12 ان اورو ولا كيساوي 10 دراهم. يعني كنلاحظوا بان هذيك لا كريونس اللي كنتسالو انا في لي زيكزامبل اللي غندير لكم غنخدم غير على لوغمونطاسيون دي كريونس في الباسيف، يعني ما غنخدمش على لا ديمينيسيون دي ديت صافي. مي ايكار دو كونفيرسيون باسيف يقدر يكون اوغمونطاسيون دو كريونس ولا ديمينيسيون دي ديت. دونك الكريونس كنضرب هذيك 100 اورو كنضربها في 10 دراهم هي 1000 درهم. دونك هذيك 1000 درهم، هذيك 1000 درهم اللي ولات دونك بهاد الكور، يعني بهاد الطو شونج عندي ولات عندي 1000 درهم. دونك انا شحال بعت بالدرهم 900، وفي لو 31 12 ولات 1000 درهم مبقاتش 900، يعني كاين عندي لي كريونس ديالي تزادوا بواحد 100 درهم، كاين عندي واحد الرباح ديال 100 درهم. دونك هذاك الرباح كنعاود نكونستاتيه. اش كندير 4701 في الكريدي، كندير 4701. اش كندير؟ اوغمونطاسيون دي كريونس سيركيلونت، اوغمونطاسيون دي كريونس سيركيلونت، يعني هذيك لا كريونس اللي كنت كنسال الكريدي ديالي تزادت بواحد 100 درهم بسبب واحد ليكار دو كونفيرسيون، ياك هاهي غنديرها هنايا. وفي المقابل غندير كليون 34 21 كليون. دونك هذه شنو هي؟ هذه واحد الكان، هذا واحد الكان بروبابل، واحد الربح محتمل. دونك هنا فاش كيكون عندي واحد الكان بروبابل ربح محتمل، دونك ما كندير لا بروفيزيون لا والو. دابا اون فوا كيدوز العام، في العام الجاي في لو ان كنعاود نقلب هاد الكتبه، يعني كندير هاد الكليون كنرجعو للكريدي
و ليكار دو كونفيرسيون كنرجعو في الديبي. مي انا القانون مفروض عليا انني ندير هادي في الكونطابيليتي، حيت الامور عندها علاقه بلا فيسكاليتي اي تو سا، بحال كيتحسب ليا مع لي برودوي، بحال كيتحسب ليا بحال ان برودوي. اون فا فوار. دونك دابا مثلا كون وقع عندي لو بايمون، مثلا لو بايمون في لو بايمون مثلا في لو 2 3 ديال العام الجاي، يعني هذاك السيد هذا غيخلصني هاد ليطاليان. دونك وانا ملي جا غيخلصني نفرض مثلا ان ان اورو بقى كيساوي 10 دراهم، يعني ما رجعش، يعني بقى طالع، يعني هذاك الربح المحتمل وقع. دونك شنو غنوقع؟ كنكريديتي كليون ب 900 اللي كنت انا قيدت في الاول، 900 اللي كنت قيدت في الاول، كنسولدي داك الكونت ديال كليون. ولكن ملي ولات عندي 1 اورو ب 10 دراهم، يعني راه 10 دراهم الا ضربتها في 100 اورو بشحال بعت ليه راه هي 1000، يعني راه عندي واحد الربح ديال 100. يعني شنو غادي دير؟ غادي نزيد هذيك ال 100 هنا، وكتسمى غان دو شونج، كتسمى غان دو شونج. انا راه زربت عليكم حيت كاين اللي قاري هادشي في اس 1 وفي اس 2، سورتو الناس ديال لوفي بيتي. الناس ديال لوفي بيتي ما عندهمش اس 1، يعني البروميير اني. دونك هنا هنا عندي غان دو شونج، غنقلبو على هنايا، غنقلبو على غان دو شونج. فوالا هاهي غان دو شونج بروبر على ليكزيرسيس 73 31. غان دو شونج بروبر على ليكزيرسيس، يعني واحد السيد خلصني، ولكن لقيت بان انا كنت كنتسالو فاش شريت، كنت كنتسالو غير 900 درهم، حيت ان اورو كان كيتساوي 9 دراهم. مي هو فاش جا يخلصني 1 اورو ولا كيتساوي 10 دراهم، يعني انا ربحت واحد درهم. دونك فهاديك 1000، فهاديك 100 اورو ربحت 100 درهم صافي. دونك كنحط هذيك الكان دو شونج دو ليكزيرسيس هنا، هذيك الكونت، وفي الديبيت كنديبيتي لو كونت، كنديبيتي الكونت بنك. بشحال كنديبيتيها ب1000، يعني فيها المونطون ديال الكليون اللي كانت زائد هذاك الربح اللي ربحته اللي عنده علاقه بالشونج صافي. دونك هنا ما كاينش مشكل. دابا لنفرض دابا انا فاش بعت ليه 100 اورو ديال السلعه وكان اورو كيتساوي 9 دراهم، لنفرض ان في 31 12 ان اورو مش ولا كيساوي 8 دراهم، يعني طاح، يعني الاورو ماشي طلع، الاورو طاح ولا كيساوي 8 دراهم. اذا هنا لا كريونس اش غيوقع لها؟ غتولي 100 اورو في 8 دراهم هي 800 درهم، يعني بحال من 900 درهم هذيك لا كريونس هبطت من 900 درهم هبطت ليا ل 800 درهم. دونك شنو وقع ليا؟ هذيك لا كريونس، يعني هذيك لا كريونس ديالي طاحت. دونك ملي كطيح لا كريونس ديالي طاحت، دونك هذا سي ان بيرت بروبابل، يعني هذه خساره محتمله. خساره محتمله يعني شنو؟ غنمشي ليكار دو كونفيرسيون اكتيف، يعني خساره محتمله. دونك غادي ندير ديمينيسيون دي كريونس سيركيلونت 37 واحد. دونك هذه غنديرها في الديبي 37 واحد ديمينيسيون دي كريونس سيركيلونت. واش غادي ندير؟ غادي ندير كليون في الكريدي ب 100، حيت طاح ليا ب 100. هنا ملي كيكون عندي écart de conversion actif، يعني كيكون عندي ان بيرت بروبابل، يعني كندير داك البرانسيپ دو بريدونس، واحد البيرت اون فوا كتكون بروبابل كندير عليها لا بروفيزيون، يعني كنكونستاتيها. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير اون بروفيزيون ديال 100، غادي نكريديتي لو كونت 4506 4506 بروفيزيون بور بيرت دو شونج. دونك انا درت كلاس 4 ما درتش كلاس 1 حيت عندي اليمون ديال كلاس 3 ب 100، يعني بشحال غادي نخسر؟ وغنديبيتي لو كونت 63 93 63 93. دونك انا غير كنريفيزي معاكم دابا 63 93 دوطاسيون بروفيزيون بور ريسك اي شارج فينونسي صافي. دونك هنا جي كونستاتي هاد لا بروفيزيون في لو 1 كنعاود نقلب ديك الكتبه. دونك انا درت هاد لا بروفيزيون غنستافد منها في الضريبه، وعاود تقلبت لا بروفيزيون. دابا لنفرض ان في لو 2 3 ان اورو ولا كيساوي 7 دراهم، ان اورو ولا كيساوي 7 دراهم. دونك هو كان كيساوي في الاول 9 دراهم، دابا في الواقع دابا في الواقع ملي غيخلصني ولا كيساوي 7 دراهم. اذا اشنو هذيك 7 دراهم اشنو غادي ندير لها؟
دونك هو بحال كنت كنسالو 900 درهم. دونك ملي كيولي كيساوي 1 اورو 7 دراهم، انا بعت ليه 100 اورو ديال السلعه. دونك 100 في 7 هي 700، وانا في الاول حسبت ليه 900. ما بين 700 و 900 كاين واحد البيرت ديال 200 درهم. دونك هذيك 200 درهم كتسمى بيرت دو شونج. بيرت دو شونج، بيرت دو شونج. دونك هنا هذيك 700 هذيك كتسمى بيرت دو شونج. دونك هذيك بيرت دو شونج عندي هنا البنك غادي تدخل ليها 700 حيت 1 اورو ولا كيساوي 7 دراهم، وهذيك 200 اللي بقات باش نكملو 900 كتعتبر بيرت دو شونج. يعني غنمشي لها هنا هاهي perte de change, perte de change propre à l'exercice 63 و 31. وكنحطها هنايا. واحد الحاجه دابا مني انا كنت داير ان بروفيزيون، دابا وقعات ديك لا بروفيزيون. دونك هذيك لا بروفيزيون اللي كنت داير ولات ديفوني سون اوبجي. دونك خصني انوليها هذيك البروفيزيون، خصها تحيد باسكو هذاك لو ريسك راه تحقق، لا شارج تحققات. دونك هذيك البروفيزيون خصني انوليها. دونك شنو كندير؟ كنديبيتي البروفيزيون اللي كدير هاد 700 كنديرها في الديبي، ان بروفيزيون بور ريسك بور بيرت دو شونج كنديرها ب 100. مي هاد البروفيزيون هادي كيما قرينا في الكور ديال اس 2 في البروفيزيون ما كنقيسوهاش. هذيك البروفيزيون راه ما كتبقاش، هادي كتبقى. شنو كندير في الكريدي؟ كندير واحد الريبريز، كندير ريبريز بور بروفيزيون بيرت دو شونج. هذا هو الريبريز اللي كندير. هادشي راه قريتوه في اس 2. دونك كندير 73 93 93. دونك 73 93 reprise sur provision pour risque et charges financières. دونك هذه سي اون reprise، يعني كيولي عندي ان برودوي باسكو هذيك البروفيزيون مشات. دونك دابا غنمشيو اون تيرم دو فيسكاليتي. دونك كنديرو حنا عارفين بان الريزولتا brut fiscal هي le résultat comptable plus les réintégrations moins les déductions. دابا غنبداو اول حاجه هاد l'augmentation de créance اللي عندها علاقه بالعام. هاد l'augmentation هاد l'écart de conversion اللي هو passif. هذا سي ان gain probable، ربح كنعتبرو ان برودوي. هذاك الشيء علاش كنزيدو مع لي ريانتيغراسيون واخا هو ماشي ان برودوي. دونك كنعتبرو بارمي لي برودوي وكنزيدو مع لي ريانتيغراسيون. دونك هاد المونطون ديال لوغمونطاسيون دو كريونس اللي لقيت في لو 31/12، يعني هاد ليكار دو كونفيرسيون باسيف، يعني هاد الكان اللي هو بروبابل كنزيدو مع لي ريانتيغراسيون. صافي. دونك فيسكالمون كنزيدو مع لي ريانتيغراسيون. من بعد شنو عندي عاوتاني؟ هاد الكان دو شونج عادي، هذا سي ان برودوي امبوزابل كيكون عادي. شنو عندي عاوتاني؟ عندي دونك هاد ليكار دو كونفيرسيون اللي هو اكتيف ما كنقيسوش، ولكن هاد البروفيزيون هادي هاد 63 بروفيزيون بور ريسك اي شارج فينانسيي، هادي سي اون شارج اللي هي ديدكتيبل، يعني كتكون ديدكتيبل. هاد لا بروفيزيون هادي 63 سي اون شارج ديدكتيبل، يعني كتكون داخله مع لي شارج. هاد البروفيزيون اللي كندير على هذاك لي بيرت بروبابل، على هذيك ليكار دو كونفيرسيون اكتيف، في حاله ما الا هبطت العمله راه هاد البروفيزيون راه قلنا كنعتبروها انها ديدكتيبل. دونك انا كنقول لكم زيد عاوتاني هاد البيرت دو شونج عادي شارج ديدكتيبل. دابا هاد البروفيزيون هادي بروفيزيون سور ريبريز بور ريسك اي شارج فينانسي، ياك؟ هاد البروفيزيون اللي درت غادا تكون حتى هي مالها، غادا تكون حتى هي ديدكتيبل. علاش هاد البروفيزيون كتكون ديدكتيبل؟ لانها عندها علاقه بواحد لا شارج اللي هي، لانها عندها علاقه بواحد لا شارج اللي هي مالها، عندها علاقه بواحد لا شارج اللي هي ديدكتيبل. داكوغ. دونك لي بروفيزيون الا كانت عندها علاقه بواحد ليليمون
non déductible كتعتبر ان élément non imposable. ولكن ديك البروفيزيون الا كانت عندها علاقه بواحد ليليمون اللي هو ديديكتيبل، فهذيك البروفيزيون كتعتبر كانت عندها علاقه بواحد ليليمون اللي هو ديديكتيبل، فهذيك البروفيزيون كتعتبر امبوزابل. داكور. دونك شنو غادي نقول لكم؟ دونك هاد البروفيزيون اللي قلت لكم سي اون شارج اللي هي ديديكتيبل. ديكو هاد الريبريز يعني لانولاسيون ديال ديك البروفيزيون غيكون ان برودوي امبوزابل. دونك باغ برانسيپ هادي حفظوها فاش كتكون عندنا اون ريبريز بغينا نعرفوا هذيك الريبريز واش امبوزابل ولا نون امبوزابل. كنشوفوا لا بروفيزيون اللي دارت في الاول. الا كانت لا بروفيزيون اللي غنديروا لها لانولاسيون شارج ديديكتيبل فالريبريز كتكون برودوي امبوزابل. وإلا كانت البروفيزيون شارج نون ديديكتيبل فلا ريبريز كتكون برودوي نون امبوزابل. اذا اصدقائي هادشي اللي بغيت نقول لكم في هذا الفيديو. كنتمنى لكم التوفيق والى اللقاء.